هاد القصة اللي غادي تسمعوا اليوم غادي تصدمكم بزاف. شحال من واحد منين يسمع القصة غادي تنوى في راسو، غيقول ويلي هادشي راه كنحس به وما مشيتش نشوفه في السبيطار. هادشي اللي غادي يعاود لينا الاخ اللي ما قدرتش نقول ليه شنو هي اخي شمس العاشيه، اللي هو مسكين قال لي خصك تقول لي شمس العاشيه، لان شمس العاشيه هي سمحت في صحتي، حسيت بهذا الشيء وما زربتش عليه. الاخوان انا غادي نعطيه الميكرو وغادي نزيد قدامه لانه ما كيقدرش مسكين يدور، لانه عنده مشكل في السنسور ديال ظهره. غادي يعاود لينا القصة من الاول، الله يرحم لكم الوالدين، تبعوها من الاول حتى الاخر، الله يرحم لكم الوالدين. هاك اخويا، السلام عليكم. عليكم السلام خويا حمدي. بخير، انا جي قدامك باش تبقى مرتاح. الله يحفظك السي حمدي. انا في السن 32 عام تنحس بالاثارات ديال البرودة تتنقلي بين ظهري، جيت كتافي، جيت رجليا، تنقول هذا فهمت، ندير الماساج حتى غيفوتني الحال. ديك الساعة كنت نلعب كره تنجري وداك الشيء، ما تسوقش لي، فهمتي. تنقول معاك مع ال sport والجري وداك الشيء، كنت نلعب كره وداك الشيء، ما كنت مسوق حتى شي حاجة. مع وصلت 38 عام تقريبا، 39 عام، تفاقمت الحالة ديالي. مشيت عند واحد السيد 20 غوش موريزكو، دار لي تصويره ويقول لي انت استاذ نور الدين، انت المشكل اللي عندك راه انت الناس العاديين عندهم هذا المشكل عادي، بان واحد العظيمات الماء اللي وسطو ما بقاش فيه، بحال رجل تبلونطات ليا. تلاقيت مع واحد الصديق ديالي السي مصطفى الله يذكره بخير، تيخدم agent sécurité، هو اللي داني عند واحد السيد، واحد البروفيسور كاين في شارع انفاق ديال شي ديال البرودة. مشيت عنده مسكين السيد شافني داك الشيء، قال لي واش عندك la SNSS؟ قلت له لا ما عندي la SNSS، عندي الراميد. قال لي يا ولدي هذا المرض اللي عندك تيطلب فلوس وانت فهمتي، راه قال لي في من خرجت لك 2000 درهم ديال الدواء ونصيفطك. ومش قال لي شوف ولدي الله يجزيك خصك تتبع في 43. مشيت 43 تبعت معاهم وهادي، بقيت متبع. كان ديك الساعة باقا رجل وحده اللي ضراني، بقات غادا الحالة ديالي حتى قربت بحال ندير العملية ويخرج لي السل. ملي خرج لي السل تامط، كنت تحبس كلشي، يعني راه خصك تتبع واحد عام ديال الايام. من تبعت واحد عام ديال الايام من بعد فهمتيني الله سبحانه وتعالى شنو ابتلاء الله سبحانه، اي حاجة خرجت عند الله سبحانه وتعالى عندك. من شوية خرج لهم واحد جوج حليلات طالعين، وحده ديال الكلاوي، حيت كنت ندير واحد البروات غاليين ديال 3 المليون ولا 4 مليون ونص، ما عرفتش الثمن ديالهم. كان واحد الجمعية تعطيهم لي، عطيتهم واحد 3 شهور، سميتهم اريما. الناس الطباله غيسمعوا هاد التسمية يعرفوا. درت دوك البراوات، ما خصنيش ندوك البراد ديال الكوفيد، درتها تنزل المناعة، ودوك ضربت تنزل المناعة هي باش نضيع السل. ضربت في عام ديال الايام، من تشافيت منه بديت عاوتاني نتبع مع المولود زكو، خص تكون التهاب طالع، خصك دير واحد الدواء باش تنزل الالتهاب باش تعاود تبريبارا العملية. عاودنا ندير المرة الثانية السل اللي تبعت فيه عام ديال الايام، فهمتيني. الحمد لله كنخرج جيت عندي هنا واحد الحبوبه كبيرة، والحمد لله الان دابا حاليا حلقة مستقره. اخر حاجة دابا خدام بها دابا، عاطل خرج واحد البلاوات سميتهم اريبيكا بحال هكا السميت ديالهم، دايرين 21000 درهم، وما عندنا l'AMO الحمد لله، عندي l'AMO تنخلص 160 فرق 24 برا، فهمتيني، 24 برا خرج ليا دابا. ضربت 24 الاولى، خلص عليا واحد السيد الله يجزيه بخير سميتو السي احمد الله يجزيه بخير، ماشي مشكل قلت الاسم، تعاون معايا مسكين السي احمد، كنت خدام معاه، شراهم ليا. ضربت 3 شهور الاولى، جات 3 شهور الثانية عاود خرجوهم ليا. من خرجوهم ليا بقيت نقلب على الاحباب والاصدقاء وداكشي تا المهم خلصتهم عليا عاوتاني. دابا اللي بقى المشكل اللي باقي عندي انا، المشكل اللي باقي عندي هو واحد التحاليل تقريبا ديال ما 600 درهم 700 درهم، وواحد الدواء لقاو عندي فقر الدم في الخزان، خصني نتبع فقر الدم 3 شهور. قال لي خصك نبريبارك ان شاء الله العملية اللي غندير prothèse. وحاليا الحمد لله والشكر لله، دابا حاليا تندير البراوات كل سيمانه من الاثنين تندير جوج براوات في خدي سميتهم اري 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 ابيري إيه لا ابريك بحال هكا، ما سميت بحال السمية ديالهم. راه غنوريكم البراوات تشوفوهم كي دايرين، خصها في الثلاجة كل سيمانه تعطيك 24 برا. واحد السيد الله يذكرو بخير سميتو السي رضا هو اللي خلصهم عليا. واش نقول خويا حمدي، شي اللي مكتب لك الله شي حاجة خصك تحمد بها وتشكر، ما عندك ما دير، حيت هذا ابتلاء من الله سبحانه وتعالى. واش كاين شي واحد كاين؟ انا فرطت صحتي اخويا حمد، حيت علاش تيقهرك تيجيك الزمان والكرا والضو والصير، يعني تضطر تخدم من الدار، من تمشي للدار، من الحانوت للدار، الحانوت للدار، الحانوت للدار. ديك الساعة الحالة ديالي تتفاقم وانا مالي تنتفكر في المعيشة، خصني نعيش المراة ديالي والولد ديالي، فهمتيني. يعني خصك تمشي للسبيطار، ما عندك امكانية تمشي لل polyclinique، فهمتي. قبح الله الفقر، ما عندك ما دير. انا الشمس العشية ديالي هي انني خانتني صحتي، بانني فهمتي اي واحد نشوف من هذا المنبر ديك اخو حمدي تنطلب اي واحد يحس بشي احساس. راه الطب في المغرب تطور الحمد لله، اللي يحس بشي حاجة يمشي يشوف الطبيب. علاش بقاو انا بقيت هامل صحتي حتى توقع لي هذه هي سمش العشية اللي وقعت لي اخو حمد، هي خانتني صحتي. واخا دابا ما كتقدر لا توقف لا والو. لا تنوقف، ولكن ماشي نوقفش. تنوقف. عندك الكروسه ديال دابا فهمني، دابا المدام ديالي الله يخليها ليا مسكينه، هي تتنزلني من ال deuxième étage لتحت باش تحطني في كروس. انا تنقدر نوقف، ولكن تنقدر نتمشى بعكاكز جوج عكاكز، ولكن ماشي ديك التمشيه. المهم quand même حاشاكم وعزكم الله نمشي للطواليت تنقدر نوقف، ولكن ما نقدرش يعني رجلي ما تتناوش ليا، ركابي ما تتناوش ليا. ولا بغيت نوض راه خصني ندور، فهمتيني، ندور ونورك بيدي ونطلع بحيط ونطلع حتى نوقف، من نوقف ندير جوج عكاكز باش نتم غادي شي شوية. واخا سي نور الدين، دابا الناس اللي بغاو يعاونوك كيفاش يقدروا يعاونوك؟ واش نقول لك اخويا حمدي، تنتمنى من الله فهمتي كان عندي واحد الطموح بانني كنت باغي نكروتصاوب، والحمد لله واحد السيد من طنجه الله يذكره بخير، الله dédicace الناس ديال طنجه، تواصل معايا مسكين وخلص لي ال batterie، وال batterie جا. ونتمنى من الله هاد يومين نخرج، بغيت ندير واحد المشاريع صغيرة مثلا clinique، المهم باش نعاون القوت اليومي ديالي، واخا نصور 20 درهم ولا 30 درهم باش تخلص. عندي واحد التحاليل تقريبا واحد جاني 500 600 درهم الله اعلم، فهمتيني. واحد الدواء عندي تقريبا يكون داير شي 300 درهم ولا ما عرفت شحال. المهم هما باقيين حدايا من شهر، من 5 شهر 7 ما شريتهمش. علاش ما عنديش؟ نتمنى من الله شي محسن ومحسنه في داخل الوطن والخارج الوطني يتعاون معايا ندير هذا المشروع صغير باش نتحرك وصافي، ما نبقاش على الناس وعلى المجتمع. واخا سي نور الدين، خلي النمرة ديالك. النمرة ديالي اخويا سي حمدي هي 06 07 40 15 15. عاوده. 06 07 40 15 15. ونتمنى من الله شي واحد ما يبقى فهمتي، كاين شي ناس تدير فيديو بحال هكا تبقى عيط لك بحال تيحمل الطموح ديالك، تبقى عيط لك يتفلى عليك. كاين الله يسمح لي كاين شي نصابه فهمتيني. مؤخرا كنت درت واحد الفيديو على قبل ال batterie، وكان عيط لي واحد جوج الناس، واحد قال لي غندير لك ملف العمالة مع عماله فهمتيني، راه عندنا واحد الصندوق حطوك شي ناس محسنين فيه شي فلوس، صيفط لي واحد 300 400 درهم باش. قلت لي خويا لا حول ولا قوة. قلت لي الله يجزيك بخير، انا ما عنديش باش نمشي رجليا، واش طمع فيا انا؟ قلت لي شوف ديك الفلوس اللي كاينه في الصندوق سير خلص وخرج وخذ منه وصيفط لي. لا حول ولا قوه. كاين اللي تيقول استغلوا الضعف ديال الله يرحمه، الإنسان. كاين اللي تيقول لك نقول للناس الله يجزيكم بخير المحسنين، اللي بغى يدير شي خير يجي يشوف الحالة بعيني ويعطي من يدو ليد الناس، حيت كاين واحد القضية نقول لك الله يجزيك بخير السي حمدي، حتى الجمعيات في المغرب عندنا هنا راه ما جوش سميه شي جمعية zéro. انا ندير واحد الجمعية بلا ما نذكر الاسم ديالها 4 سنين معاها، اقسم بالله السي حمدي الا طوبة السكر ما عطاوها ليا، تمشي عندهم مشيت عندهم لا قبل عكاز مهرس ليا. اش قالوا لي السي حمدي؟ قال لي نشوف وهذا تيحطوكم مشكل، تيحطوكم معاق بحالك بحالو في الباب. الوقت ما تبغي تذكر معاه تيقول لك، قال لي كرسي هذاك عكاز مهرس ليك، قلت لي اه، قال لي انت غتمشي شهر وما تجيش عندنا، اتصل بينا في التليفون نقول لك الا كان نقول لك جي. حدرت راسي وخرجت مشيت خارج بحالاتي، وتبعني واحد السيدة قالت لي ولدي شوف راه مشيت لل dépôt دابا خدت واحد الكروس عطاو لي، راه كاين العكاز واش عطاهم لي. حشومه على الجمعيات يقدوا ميزانية من الدولة فهمتيني وما يتعاونوش بحال المعاق بحالنا بحال. انا نتمنى من الله شي جمعية تدخل في الخط وتجي تشوفني، انا راه ما تنكذبش فهمتيني، يجي يشوف الحالة ديالي ويتعاون معايا مرحبا، ما بقاش يتعاون فهمتيني. واي واحد، اي واحد يوتيوبر مشهور ولا اي واحد بغى يدير فيديو يجي عندي الدار مرحبا بيه نصور معاه. علاش؟ باش يشوف الحياة ديالي باش عايش انا والحمد لله. والحمد لله، الله يجيب الشفاء سي نور الدين. اخوان هانتوما الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. راه السيد راه مريض، راه كان عايش حياة ديالو طبيعية حتى حس بشي حاجة كضرو في رجليه مسكين، وهكاكو مع الفقر مع الخدمة مع وليدات ديالو، راه ساكن هو في المدينة القديمه. قال بانه زعما راه عادي ماشي مشكل، بقى كيهمل هذاك الشيء حتى دابا حاليا ولا عنده مشكل في الحركه، يعني ما يقدرش يتحرك حتى باش يدور ما قدرش يدور مسكين. قال لي خصك تجي en face معايا عاد باش نهضر معاك، لانني ما نقدرش ندور ولا نتلفات، ولا عنده مشكل في السنسول ديالو. الله يرحم لكم الوالدين، ها هي النمرة ديالو، اللي يقدر يعاونو يعاونو، واللي ما يقدرش يعاونو يبارطاجي الفيديو باش توصل اللي غادي يعاونو. شنو نقول لكم، الله يشافي جميع المرضى وردوا البال لصحتكم، الله يرحم لكم الوالدين. وحتى لهنا الفيديو ديالنا سالا، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.